عامل 55 سنة في الوطن، يعني من عام 66 كنت نقرا ونجي نقعد بعد بابا ونبدا نغزر بشوية بشوية تاني نتعلم. العمل هذا نحبه، خاطي مصروف ولا حاجة نحبه انا. تبدا الورده كي العبد نتلاقى بها كي ال bébé، كي يجي الصباح قبل ما نتفقدها عندها ماء ناقصه ماء ننظفها. قبل كنا في les années 60 حتى قبل شوية وقت الاستعمار كانوا النواوريه الشرم تنجم تقول قوره اللي عشتوا في تونس، فما المالت فما تلاين. عام 56 بدينا ناخذوا نحن يعني المشعل ال tunisien التوانسي. Je suis en train de rejeter les pétales de rose qui sont un peu fanés. هي كل تجارة لازمك تربح فيها، ما كانش ما تسماش تجارة، ولا عاد كان مش تخسر في تجارتك تبطلها. أما الكيف أكثر من كل شيء تنجم تكون. بالنسبة لي أنا النوار توا الزهور يعني هي الحياة. أنا ما نجمش ناخذ نهار ما نشوفش كعبة ورد ولا البوتيك نتاعي بالورد، من الباب المستحيل. يعني عبارة إنسان مني ولا نجم نقول لك حتى نهار أحد مثلا الناس congé لازم نجي نعمل طلة. tellement اللي تغرمت بيه، خاطر غرام هو أكثر من فلوس ولا حاجة. وإذا كان حاجة ماكش مغروم بها ما تنجمش تنجح. طبيعة باش نسقوا الألوان مع بعضها، طبعا هذا les couleurs champagne ما بيد معناتها sortie، معناتها حاجة كلير، حاجة فاتحة. واحنا بالنسبة للمناسبة نتاعو هذا لازم حاجة فاتحة. اللون نتاعي المفضل الشمباني هذا الأبيض، كي نغزل ونفس عليه حتى كي نبدا نعمل بوكيه نبدا في البوكيه هذاك نشيك عليه أكثر من البوكيه اللي يبدا نكون مخلط في اللون. نبدا نتاعي. أنا ثابت الغرياني، عندي 35 سنة في المهنة هذه. جيت من أنا صغير ونحس في روحي صغير مغروم شوية بالورد، معناتها نحي الورد ذاك اللي يخرج في نقولوا احنا في السويني كان ثم برشا كان يبدا البغيرة وبرشا أسامي هذيك. من أنا صغير حسيت بروحي لي مغروم معناتها بالورد. لكن جيت صغير، أنا صغير جابني خويا الواحد هنا قال لي باش نخدم معاه في الورد. قعدنا من صغير ونخدم معاه في الورد تبارك الله 35 سنة. هاي لطفي نحن 35 سنة تبارك الله معاه، معناتها عشرة. نشوف الورد معناتها نخرج لواحد الفرح، يخرج معناتها كل شيء حاجة باهية، معناتها يرتاحك تخزر له في كل شيء. الورد في كل شيء يبدا باهي. انت déjà كي تخزر له هكا bouquet de fleurs تقول شو يا محلاه البوكيه. ولا حد زيك، انت زي الفل، احلى من الفل، مشانك بصير شو بدك، خليني احبك، راح احبك حب، يلا عالحب لفيت الكون منك، ولا حد زيك، انت زي الفل، خليني احبك، راح احبك. كانوا الناس يبقوا في شارع بورقيبة كيما تو عندنا نحن مثلا اللاك ولا بقايا مسخمه، وكان يبدو خطيبته يدور يلقى النوار يهدي لها كعبه ياسمين ولا ورده dans le temps هذاك. وكانوا قبل حتى مش يعمل rendez-vous العبد يقولوا قدام النواوريه قدام بيعة الورد نلقاك، حتى اللي يبدا هابط من الجنوب ولا هابط من وسط بعيد على العاصمة يقولوا نقابلك في شارع بورقيبة بعد بيعة الورد، يعطوا بينا المثل. قبل كنا محميين بالاشجار يعني نتاع شارع بورقيبة، كنا من قبل المسرح. حتى اللي يجي داخل المسرح ولا خارج يرضى كل النوار. توا الله غالب يعني تبدلت الامور. ان شاء الله ماذا بينا نرجعوا لشارع بورقيبة. هذاك page هنا هي page. شو النوار راهو في كل المناسبات، حتى اللطف الله يرحمهم اللي مات، حتى في الموت ساعات يعملوا له الورد يحطوا له على القبر. انت والدليل تشوف نهار 9 ابريل عيد الشهداء يهزوا الورد، ونهار 15 اكتوبر عيد الجلاء يهزوا الورد. وفما توا دخلت ولاو المريض يهزوا له ورد، يعني ما عادش غلط ولا غله ولا حاجة حلوة، يهزوا باقه ورد محترمه. Ça porte le bonheur انا نقولوا، ينعش العبد هذا كيف له.